ليك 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 ليك، مين عم يستناني؟ انت عم تستني خالو؟ انت عم تستني خالو هون؟ نانسي شايفتيها؟ وي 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 وي. فايقة من الصبح، عندها شغل، عندها شغل. نكون والله لا هلا فقت انا. ولا بلا ولا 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 ولا. عطك عطك. شو تو تو؟ ايش المتوحش؟ تو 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 المتوحش. Good morning، good morning للحلوة ميرو العسل. إيه. هاي وشي. بدها تبوسك، بدها تبوسك. ها شرف شرف، ورا بعض ورا بعض، يخزي العين عنكم. اوه الثاني سلام قولا من رب رحيم. ها ها حماتي اللي هي حياتي كمان برا. صباح الخيرات كله، ما شاء الله ما شاء الله، كله عنده شغل. في عم استنوني انزل، طلعوا لي من تحت الارض. وي وي زمور، هذا زمور النجدة، يعني مشان يخلصوها مني. تعي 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 تعي. كرزة شو لابسه؟ فراولة، فراولة، فريزة. شوكولاته. ها؟ كانت عم تاكل شوكولاته بالصبح. تاكل شوكولاته؟ معلش خليها تاكل شوكولاته. يا سلام عليك يا ابن اختي، يا سلام عليك. ايوه حلل، تعود، حلل قرشك، حلل مصاريك. شفت؟ اجباري اخذ 50 دولار. ايش شو هاد؟ مي لسه ما نشفت. لسه ما نشفت؟ ايش رش رش بس؟ والله لا يفتغلي. نل الخفضة عينك. طلع الازاز، طلع الازاز، طلع النشا، طلع طلع. لك وين الغسيل؟ لك حلل قرشك يا ندل. تعال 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 هون. جاي عم يمنني من الصبح هاي، جاي عم يمنني. وين غسلت؟ ايش عملت؟ وين؟ على الله وتوكلنا. بالله كلها مشحة كلها. لا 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 لا. شو خالو؟ ادخل جوا، خليني اشوفك. نصيحة لوجه الله، انصحك نصيحة. شوف، وكانت النصيحة بجمل. ماشي؟ ايش كانت النصيحة بجمل؟ ماشي؟ روح من خلقتي. مسكينة اللي بدها تبتلي. روح. مش متحملة اختي المسكينة. انا فايق الصبح، انا ما بصور الصبح، انا بقوم بشرب القهوة، بركز هيك بصحصح معكم، بصحصح بعدين بركز معكم. بس فقت الصبح اول ما طلعت من فوق طلعت لي لولو. لهالسبب فتحت ال story. معقولة يعني ما صبح عليكم؟ الله يسامحكم. صباح الخيرات، صباح الليرات، صباح الانوار، صباح السعادة، صباح السرور، صباح الجمال، صباح الادب، صباح الاخلاق، صباح كل شيء حلو. صباح الخير، كيفكن؟ شو الأخبار؟ طمني عنكن، إن شاء الله تكونوا بخير. شو في ما في؟ شو عاملين اليوم؟ شو مشاريعكن؟ يا ولي هي ريحتها شو طيبة. هاي جبتها معي من تايلاند، ريحتها كتير حلوة عن جد. بتشتهوا تاكلوها؟ طبعا أكيد يعني، لأنه أنا ما رح أكلها، بس بدنا أعملكم كتير ما ريحتها طيبة. نشط شوي الحواجب، ننزل نشرب قهوتنا صح. أنا فقت شي الساعة 9 ورجعت نمت. أنا من امبارحة بالليل وقلت على بطني ما بعرف شو صاير لها، صارت مثل الحجر قسم بالله. كل هيك حسيتها انتفخت زيادة مثل الحجر، لك مو قادرة اتحرك من وراها. يا ويلي ما بعرف كيف نمت عن جد. فقت الصبح ظهري لاقط علي. يا بنت ارجعي نامي بلكي بترتاحي. لا ارتحت ولا شي، بعد عم يوجعني. بحس انه عادي يعني، انه لازم هلا انه بلشنا حندخل بالسادس على فكرة. هانت، ما بعرف ليش هاد الحمل ما حسيت فيه يعني بالأشهر، يعني حسيته قطع بسرعة، بالرغم إنه يعني صار معي عوارض وهيك إنه خلتني عن جد أحس إنه أنا عن جد إني أنا حامل، إنه وجع وتعب وهيك، بس ما بعرف ليش حسيت الأشهر مرقوا بسرعة عن جد. خبروني كيف كان معكم الحمل هاي السنة، الحوامل اللي معي هاي السنة شو وضعكم؟ حاسين مثلي إنه قطع حملكم بسرعة ولا؟ هلا بحس أول baby كلياتنا بنعد الأيام عن جد. بتذكر يوم مريم، يعني شو لكم عد الشهر يوم يوم والله العظيم. أكيد يعني متحمسة أشوف هذا ال baby، وبسنة كمان كنت متحمسة، بس سبحان الله أول ولد بتحسوا خلص انتو ما عندكم شي غير انكم تعدوا الأيام لتولدوا. لما بيكون ولد الثاني أو الثالث ما بعرف بيطلع لكم شغل من تحت الأرض، تنشغلوا، ما بتحسوا يومكم كيف بيقطع. عن جد أنا هيك صار معي بسند، بالرغم كنت نقل وما نقل وكان عندنا الشغل كتير، والرغم كمان تعبت يعني آخر أشهر، بس ما بعرف يعني لحد الوقت بالذات ما حسيت فيه، يعني حسيت بسرعة إنه أنا رح أخلص رح أولد. هو عن جد ما ضل كتير، يعني بالكتير بالكتير 3 شهور، لأنه الشهر التاسع نحن ما فينا نعتبره كلياته، إنه رح ناخد نصه إذا الله راد، إذا ما صار شي ولدت أول التاسع. فكل شي بإرادة رب العالمين. مش نشرب نسكافيه حلوين ونصحصح. حكيت لكم امي كانت عم تغني للولو سولولو يا خيو orange ال orange انا ال orange. الاولاد الله وكيلكم تقولوا عندهم شغل الصبح بكير بيفيقوا. اولادي الحلوين عندهم شغل لك يا عبد. Good morning. انا سمعانه سمعانه صوته لفوق، انا ما فهمت على شو. يا خيي يا خيي. وبنوتي الحلوة good morning. انا كم مرة قلت لك اليوم good morning؟ شوف ايدك، شوف ايدك. شبه قارص. يا لوح مامي سلامتك سلامتك. أو لا عاد تطلع برا. هي شوي كتير ماما. هذا قرص؟ تتذكري مرة كمان صارت بإيدي هيك وقت رحنا مدري وين على البحر، مدري وين رحنا. عشان تكون زلمة. عن جد أنا لك لما رحنا على البحر يمكن صليب تركمان، ما بعرف وين رحنا، كمان قرصتني قرصة وإيدي كلها صارت ورمت يعني حتى. يا خيي والله يا قلبي حقك تنقهري بصراحة، أنا مكانك ما بتلبسي إياهم حتى توعى شوي. هلا مريم أمي جابت لها حلق، أول زيارة اجت لعندي كان عمل مريم أقل من سنتين، ما لبستها يمكن غير مرتين أو ثلاثة، صورتها فيه وهيك مثلا كان مناسب بالبيت، بس محتفظت لها فيه هي وجايبت لها خاتم. ماما بشوف لك الحلقات هدوك وينهم؟ ما معي كثير حلق ناعم صغير لإلك، ماني جايبة لإني فا شو اسمه احتفظت لها فيهم. هلا بس توعى امتى يعني على 8 سنين 9 سنين هيك شي بحط لها اياهم، خليهم على طول بايدنا. ليش؟ صارت توعي ما ممكن مثلا انه تضيعهم، عرفتوا؟ بيكونوا بعمر صغير عن جد، مثلا تكون مثلا هي ما انه عقيم، مو على حقها، هي على قيمتها. يعني ضيعت لك حلقاتك لما كنتي صغار. قولي لي انا الحلقات هدول امي جابتهم، فمشان يضلوا ذكرى يعني لتكبري حتى، عرفتوا؟ فما لبستها اياهم، قلت لا خلص لبستها اياهم كم مرة لما كان عندنا يمكن عيد ميلادها مناسبة هيك شي يعني، بس الباقي كله لا، بس لتكبري بتلبسيهم. حتى ابوها جاب لها اسوارة اسوارتين والله ما اتذكر. ما مريم حتى الطوق اللي جاب لها يا ريتشو ما بلبسها غير وقت المناسبات وخلص. يعني بس تكبري بقى البسيهم قد ما بدك، يعني بس توعى شوي لانه حرام انضاعوا، ده بضلوا ذكرى. جبنا لها بلاكم تخرج تبعها كمان، كاتبين عليه تاريخ، هيك شغلات بضلوا ذكرى. هيك شغلات عن جد بحب الواحد ما بيفرط فيهم ابدا. نشرب نسكافيه ونصحصح. لا انا وين الدواء يا جبتي لي اياه؟ لا لا حطه على هي. هون وين البلوزة؟ تبعت لولو. ايه الكنزة وينها؟ نسيت للمريول للولو. دانا وين المريول تبع مريم؟ تبع الأكل؟ ما بعرف هذا إذا بيروح عنه غسلته. الأولاد وثقوا حالهم كثير. ايه اعطيه لرانيا، قولي لها هذا المريول تبع مريم الصغير لأنه اعطيها اياه. هداك حرام نسيته على العبطة بالبيت. هون أكلة شوكولا ست الحسن والجمال، ست لولو الصبح. لا لسه يا ماما. شوفوا الأولاد الصغار شو بيعملوا بحالهم. إن شاء الله يروح. هاي لحقت قبل ما تنغسل بس. يا خيو لا حدا يزعجه دخيلكم. تعرفون هذا المثل قد قد الفارة صوتك معبي الحارة. انت ما بعرف. سنة بيسرق زيت بتعطيه قهوة بيشرب. انت شربت مع تيتا قهوة؟ ايه بس انا بدي اشرب كافيين. لا ما بصير نحن نشرب coffee لانه نحن صغار. بس انا عم يشرب. لا ممنوع. بس تيتا بتخليه. لا هلا بقول لتيتا ممنوع لانه ما بصير يشرب قهوة. انا بحب القهوة بس. لا بعدك صغير يا ماما، بس تكبر بتشرب قهوة ما بدكم. okay. وأنا كمان بس اكبر بشرب coffee. هي خليها شوي منقعة بعدين بنشغلها. عليهم أمثال غريبة عجيبة زمان عن جد. شو يعني إنه قدك قد الفارة صوتك مع بالحال؟ يعني طلعوا بالمثل عندنا أمثال نحن ما بعرف موجودة بغير دول بصراحة، بس هذا المثل عندنا بسوريا كثير مشهور. يعني بمعنى إنه أنت إنه هيك قال قدك صغيرة وهيك، بس عليكي صوت كثير عالي، عرفتوا؟ نحن أمثال، اكتبوا لي شو أكثر مثل يعني سمعتوه غريب بحياتكم عن جد، هيك له عبرة، يعني مو إنه أي عبرته قوية بتكون. في عندكم هلا زمان أول بالذات الست، يعني الستات أو النانات أو الحبابات، شو بدكم تسموهم سموهم، يعني النانا. ستي كان عليها مثل الله يرحمها، مستحيل يصير موقف قدامها تطرقكم مثل فيه، مستحيل. من وين تجيبهم أنا ما بعرف، أمثالهم فظيعة أقسم بالله، الله يرحمهم. ما شاء الله عندهم أمثال تطلع هيك إنه اللي اخترعوا الأمثال عن جد، يعني كيف خطرت براسهم؟ اللي بده يشرب مع مرت خاله شو اسمه نسكافيه، هون حطيت شوية بسكويتات، شكلت ماما. هذا السنة حاطط على راسه، حاطط على راسه ثياب، الله بيمشي عم يقلد مريم امبارحة كمان. فرجيني فرجيني سنة كيف حطها، حطها على راسك. يي يي شو عم تعمل انت؟ خليني صباحكم انا ما اطيبه. هنشرب نسكافيه. صح صح، لك انا مو فوت الساعة 9، شفت الصحن معك؟ طلع لبرا ناكل بسكويت. ماما دخيلكم هدول كثير عم خاف الاولاد يخبطوا اسنانهم بالنزله تبع طلعوها لبرا تتمشى، ما راح يصير. ها؟ انت خلصت قهوتك ابو الريتش ما؟ نعمل لك نسكافيه معنا؟ ان شاء الله. كل هالبسكويت ايش بعد الصبح؟ نحن كتار. ان شاء الله.